لو انت من الناس اللي مالكش في الخيال وبتحب الواقعية، فالحلقة بتاعت النهاردة معمولة عشانك. مش هنهزر معاك، احنا بنتكلم عن سيناريو لو كان حصل فعلا كان قلب موازين الموسم الأوروبي كله وأعاد كتابة التاريخ من أول وجديد. تخيل معايا المشهد بقى، محمد صلاح الفرعون المصري، واحد من أعظم اللعيبة في تاريخ أفريقيا والعرب، بدل ما هو بيهزق المدافعين في الدوري الإنجليزي مع ليفربول، تلاقيه فجأة واقف في قلب البرنابيو لابس الأبيض الملكي وجمهور الريال يهتف باسمه. الملعب كله واقف والعيون مركزة على الجناح الأيمن، المكان اللي كان دايما محتاج نجم فجأة بقى مليان بالسحر والمهارة. صلاح مش بس لاعب، ده ماكينة أهداف وتمريرات، راجل بيعرف إزاي يغير مصير فريق كامل. والمشهد ده مش مجرد حلم، ده كان ممكن جدا يحصل. البداية من بيريز. فلورنتينو بيريز رئيس ريال مدريد عنده حلم واضح من فترة بناء جلاكتيكوس جديد نسخة 2025. عاوز فريق مرعب فيه كل العناصر اللي تقدر تسيطر على أوروبا لسنتين، والمعادلة كانت ناقصة جناح أيمن حقيقي مش لاعب هاوي ولا مؤقت. صلاح كان وقتها هو الحل المثالي، هداف، صانع لعب، قائد، وبيعرف يتأقلم مع أي منظومة. بيريز بدل ما يراهن على صفقة امبابي اللي بتتأخر كل موسم، كان ممكن يحسمها بصلاح ويضمن عنصر جاهز للنجاح من أول يوم. بعد التوقيع الدنيا اتغيرت. تخيل خط هجوم مكون من صلاح، امبابي، فينيسيوس، خلطة سحرية كل لاعب فيهم عنده نقطة قوية فريدة، وكل واحد فيهم قادر يقلب أي مباراة بمجهود فردي. فينيسيوس عنده السرعة والمهارة، امبابي عنده القوة والانفجار، أما صلاح عنده التوازن بين الاتنين، بالإضافة للذكاء التكتيكي والقدرة على صنع الفارق من أنصاف الفرص. ومع وجود مدرب زي كارلو أنشيلوتي اللي بيعرف يدي الحرية للنجوم وبيركز على التحولات السريعة والهجمات العمودية، كانت الخلطة هتكون مثالية جدا لصلاح. طيب ليه المنظومة دي كانت هتناسب صلاح بالذات؟ لأن أنشيلوتي مش من نوعية المدربين اللي بيحبوا القيود على اللاعبين، هو بيفضل دايما إن اللاعب المبدع يلاقي حريته، خصوصا في التلت الأخير من الملعب. وده بالظبط اللي بيحبه صلاح، يتحرك في المساحات، يدخل من الطرف للعمق، يبادل المراكز، أو حتى يبدأ الهجمة من العمق بنفسه. في الريال كان هيلاقي المساحات اللي بيعشقها، ووراه وسط ملعب قوي زي بلينجهام وكروس يوصل له الكورة في المكان الصح وفي التوقيت الأصح. طيب الأرقام بتقول إيه؟ تعالوا نشوف محمد صلاح بالأرقام، لأن الأرقام عمرها ما بتكذب. في آخر 5 مواسم صلاح حافظ على معدل مساهمة تهديفية، هدف أو أسيست كل 100 دقيقة أو أقل كمان. بيبدأ الموسم بهدفين كل ماتش تقريبا و10 أسيست فوق البيعة. لاعب نادر متكامل وبيديك اللمسة الأخيرة واللمسة قبل الأخيرة كمان. ومع التطور اللي ظهر عليه في آخر موسمين بقى بيبني الهجمة، بيشارك في صنع اللعب من العمق، وبيعرف يفتح اللعب للأطراف أو العمق حسب الموقف. تكتيكيا صلاح كان هيفرق كتير. من بعد رحيل جاريث بيل الريال بيعاني في مركز الجناح الأيمن، حاولوا يستخدموا رودريجو لكنه مش جناح كلاسيكي، جربوا فالفيردي لكنه مش مهاجم أساسا. وهنا الفرق يبان، صلاح هو الجناح الأيمن الحقيقي اللي محتاجه الريال، بيفرد الملعب، بيمنع التمركز الزايد على جهة فينيسيوس، وبيرجع التوازن للهجوم. كمان صلاح عنده ميزة كبيرة وهي قراءة اللعب، بيعرف يتحرك من غير كورة، وده بيساعد لاعب زي بلينجهام اللي بيحب يخترق المساحات. يعني لما صلاح يشد المدافعين معاه بيفتح الباب لزمايله، والعكس صحيح. صلاح دايما بيكون محطة هجومية آمنة، يعني وقت الضغط المدافعين يقدروا يعتمدوا عليه، يستلم، يهدي اللعب، ويفتح مساحة أو يعمل باص ذكي. وده معناه إن خط الدفاع هيرتاح، والريال هيبقى فريق أقل عرضة للهجمات المرتدة. صلاح مش مجرد جناح، ده عنصر توازن كامل في المنظومة. طيب والنتيجة النهائية؟ لو صلاح كان انضم لريال مدريد كان ممكن نشوف موسم مختلف تماما. برشلونة ما كانش هيسيطر بالشكل اللي شفناه، ريال مدريد كان هيبقى مرعب أوروبيا ومحليا، صلاح كان هيقرب أكتر من الكرة الذهبية ويمكن ياخدها فعلا. لكن نرجع للواقع، اصحالي كده من النوم وفوقلي، صلاح لسه في ليفربول وعنده عقد جديد، والريال ما اتحركش ناحيته وقرر يراهن على أسماء تانية. أيوة صحيح، أبو مكة قال كلام في وداع أرنولد نقدر نحط عليه 100 خط، أنا كل ثقة إننا هنلتقي مجددا، وده خلانا نعيش الحلم معاكم ونسأل هيلتقوا فين. ويبقى السؤال اللي بيطرح نفسه وبقوة، لو كانت الفرصة جات له السنة اللي فاتت هل كانت تستحق؟ هل كان صلاح هو القطعة اللي كانت هتغير موازين القوة في أوروبا؟ وهل كان أنسب نجم يتوج مشواره بالكرة الذهبية مع الملكي؟ عاوزين بقى نشوف رأيكم في الكومنتات، وسيبوا لنا توقعاتكم لو حصل السيناريو ده فعلا. وما تنسوش تتابعوا منصتكم 1 2 على مختلف مواقع التواصل الاجتماعي وتشاركوا معانا عشان يوصل لكم كل جديد. سلام.